لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله. السلام عليكم، كي دايرين؟ كلشي بخير؟ كنتمنى تكونوا كلكم بألف خير إن شاء الله. تخيل معايا واحد السيناريو. شحال من مرة في حياتك ضيعتي نهار كامل غير باش تجيب ورقة؟ شحال من مرة وقفتي في طوابير ما كتسالاش غير باش تقول للموظف أنا راني مازال حي؟ وشحال من واحد فينا سمع كلمة جيب لي نسخة مطابقة للأصل وتلف؟ واش بصح سالينا من هاد العذاب ديال الأوراق والبيروقراطية؟ واش المغرب فعلا قال باي باي لدوك 22 شهادة اللي كانت كتحمقنا؟ والسؤال أهم، شنو هو البديل اللي غنتعاملوا به دابا مع الإدارة بلا ما ندوخو؟ وكيفاش غنبقاو نثيقوا في الموظف وهو يثيق فينا؟ كنوعدك هاد الفيديو ماشي غير كيهضر على شي قانون صعيب محطوط في الكتوبة، هادي راه ثورة في الحياة اليومية ديالك. غنشوفوا فيها كيفاش ولات الإدارة ملزمة تخدم، وفوقاش السكوت ديالها كيولي موافقة على الطلب ديالك. بعبارة أخرى، طريقة باش كتقضي الغرض تبدلات إلى الأبد. يلا، قبل ما نبداو نحطوا النقط فوق الحروف، هبط دغيا لتحت، دير لايك، اشترك في القناة باش ما يفوتك والو، وخلي لي في التعليقات شنو هي أكثر ورقة كانت كتعصبك في تعاملاتك مع الإدارة. شوف معايا مزيان هاد القانون 55/19، راه ماشي شي تعديل عادي. هادي راه بحال شي صفعة على الإدارة باش تفيق من السبات ديالها القديم اللي كتربينا على البيروقراطية. والفكرة الرئيسية ديالو هي أنه دار واحد الزلزال في العلاقة بين المواطن اللي كنسميوه في المسطرة المرتفق، والإدارة اللي كنسميوها الموظف اللي كيقضي الغرض، بحيث ولا كل شيء محكوم بواحد مبدأ مهم سميتو الشرعية المشروطة. يعني الإدارة ما عندهاش الحق نهائيا تطلب منك أي وثيقة غير حيت الموظف اللي قبل منها كان كيطلبها. لا أبدا، ولات عندها شروط صارمة خاصها تحترمها بزوج. أولها وأهمها هو أن هذيك الوثيقة اللي طالبين منك ضروري خاص يكون عندها واحد السند قانوني واضح ومكتوب في شي قانون أو تنظيم مغربي، ما تكونش مجرد عادة إدارية قديمة أو مزاج ديال شي مسؤول. وهذه هي النقطة الأولى اللي كانت سبب الإعدام ديال دوك 22 شهادة الملغاة. والنقطة الثانية اللي كتشد على النقطة الأولى هي أن الإدارة خاصها تكون دارت الجرد ديال جميع الوثائق اللي محتاجاهم ونشرتهم في واحد الموقع موحد ومفتوح للجميع سميتو إدارتي.ma، إدارتي.ma. تخيل معايا ان اي ورقه ما لقاتهاش الاداره في ذاك الكتالوج الرسمي والعلني اللي كتشوفه حتى انت، فراه ما يمكنش تطلبها منك قانونيا. وهكا كنكونوا حولنا العبء ديال الاثبات من المواطن اللي كان كيجري من مكتب لمكتب باش يرضي الاداره، للاداره نفسها اللي ولات ملزمه تثبت الشرعيه ديال اي طلب قبل ما تحل فمها. وزيد على هذا الشيء حاجه اخرى غتريحك بزاف، وهي ان القانون منع الاداره تطلب منك اكثر من نسخه وحده ديال الملف. والاهم هو ان المصادقه على النسخ اللي كانت كتعذبنا بالصف والطوابير فاش كيقولوا لك جيبها مطابقه للاصل، سالينا مع هذا الشيء، حيت ولا من اختصاص الاداره راسها هي اللي كتشهد بالمطابقه. وهذا الشيء كامل باش يخلي المواطن يحس ان عنده واحد القيمه وثقه فيه، ماشي غير مصدر ديال الاوراق اللي ما كتساليش. ودابا جينا لاهم فقره، هي الوثائق الميته اللي صافي تهنينا منهم. وتخيل معايا باللي الاداره الغت بقرار ديال الداخليه 22 شهاده كانت كدير لنا الصداع كل صباح. وهاد 22 وثيقه اغلبهم كانوا كيدوروا غير على الوضع الشخصي والعائلي ديالك. مثلا، واش عمرك طلبوا شهاده الحياه؟ واش كاين شي اهانه اكثر من انك تكون واقف قدام الموظف حي وبصحتك وتقول ليه انا مازال حي؟ بصح هذيك لقات روحها في القائمه السوداء ومشات بلا رجعه. وزيد عليها حتى شهاده العزوبه والوثائق الحاله الزوجيه المعقده اللي كيبغيوها فاش كتبغي تزوج ولا دير شي معامله، بحال شهاده الزواج الوحيد ولا شهاده تعدد الزوجات ولا شهاده التحمل العائلي اللي كنتي كتجري عليها باش تثبت شكون تابعيك وشكون القرابه ديالو ليك. وهذا الشيء كامل الغاه القانون لان ببساطه الوثائق ما لقاتش شي نص قانوني واضح كيفرضها. والاهم ان الدوله دابا غادا في واحد المسار ديال الرقمنه والاصلاح الكبير ديال الحاله المدنيه، القانون 36/21. يعني من هنا لقدام الموظف حسو هو يدخل النظام ديالو ويجبد المعلومات ديالك مباشره بلا ما يصدعك انت باش تجيب ليه ورقه تثبت انك حي ولا عازب. والزايد اللي زوين بزاف هو انهم الغوا لنا العذاب ديال المصادقه على النسخ. يعني ما بقيتيش غادي تمشي للمقاطعه باش تصادق على نسخه مطابقه للاصل، لان الاداره هي اللي ولات عندها الحق والمسؤوليه باش تاكد ان النسخه اللي عطيتيها مطابقه للاصل. وهذا الشيء كيعني توفير ديال الوقت والجهد والفلوس اللي كنا كنخسروهم غير في الطياب والمصادقه. ودابا ملي حيدنا هذيك الوراق اللي كتعصب واللي كانت كتخلينا نحسوا بالتخلف والروتين القاتل، شنو هو البديل اللي جابه القانون 55/19؟ راه البديل سميتو التصريح بالشرف، وهي فعلا خطوه سحريه كتحول كل شيء. تخيلي معايا،
في بلاصة ما كنتي كتجري على شي شهادة عزوبة ولا شهادة عدم العمل اللي خاصك تجيب عليها شهود وتبقى الدور وتصادق وتدفع، دابا الإدارة ولات كتقول لك بكل بساطة هضر انت وصرح لينا بالشرف ديالك ان هاد الحالة اللي كتقول صحيحة 100%. يعني ما بقيتي كتطلب لا من الموظف ولا من الشهيد باش يثبت لك حالة انت عارفة على راسك مزيان. وهذا الشيء كيعني اننا ارتحينا بزاف حيت الإدارة ولات كتقول كنثيقوا فيك حتى يثبت العكس. وغير كنصيحة إضافية، هاد التصريح راه ساهل، غالبا كيكون واحد النموذج واجد كتوقع عليه، أولا كتكتب بنفسك واحد الجملة بسيطة كتقول فيها أنا الموقع أسفله، أشهد بشرفي أنني، وكتذكر حالتك وتحمل مسؤولية ما جاء فيه. وهذا التيسير هو اللي خلانا ارتحينا بزاف من البيروقراطية. ولكن هنا فين خاصنا نركزوا مزيان، حيت الثقة راها مشروطة ماشي مجانية. صحيح بسطوا لك إجراءات، ولكن في المقابل عطاوك واحد المسؤولية قانونية قد السما. يعني إلا صرحتي بشي حاجة كاذبة، مثلا قلتي ما كنخدمش باش تستافد من شي إعانة ولا شي امتياز، ومن بعد فاش دارت الإدارة التحقيق ديالها ولا التحقيق عن طريق الربط البيني ديال قواعد البيانات، وهذا حقها ديرو في أي وقت ولقاوك إنك كذبتي، فراه كتولي تحت طائلة القانون الجنائي مباشرة. وداكشي كيتعتبر تزوير أو إدلاء بيانات كاذبة، والعقوبة ديالو ماشي سهلة أبدا. وهذا هو الميزان اللي داروا به الإصلاح، يسهلوا لك الإجراءات بأقصى حد باش ما تعذبش، وفي نفس الوقت يردعوا أي واحد يفكر يستغل هذا التبسيط بالكذوب أو الغش باش ما يخسروش مبدأ الثقة اللي بنيوه. يعني كنوليو حنا كمواطنين مسؤولين على كل كلمة كنقولوها في التصريح، والإدارة مسؤولة على أن المساطير تكون سهلة وواضحة ومنشورة في موقع إدارة MA. وهذا التوازن هو سر نجاح الثورة الإدارية اللي كنتمناو ليها الدوام. ودابا ندوزو لأهم حاجة عذبتنا في الإدارة سنين هادي، التعطال والتماطل اللي ما كيساليش. شحال من واحد فينا دفع ملف وخلاو نعلق، ما عرفتي واش تقبل ولا ترفض، والموظف كيقول لك ارجع غدا، وداك غدا كيتحول للعام الجاي. ياك سالينا من هذا الفيلم. القانون 55/19 جاب لنا جوج ضمانات ذهبيه ضد التماطل، بحال اللي عطاو للاداره ساعه الرمليه وقالوا لها ها هو الوقت ديالك الى سالنتي الخسره. اول حاجه هي تحديد الاجل، ما بقاتش شي حاجه سميتها اجل غير مسمى. إلا كان طلبك يهم شي مشروع استثماري اللي فيه الفلوس والربح، فالإدارة عندها 30 يوم كحد أقصى باش تجاوبك. أما القرارات العادية الأخرى فعندهم 60 يوم. وهذا الأجل ولات صارمة باش كتمنع الممارسات القديمة ديال التراخي. وإلا كان شي ضرورة قصوى وتمدد الأجل، راه خاصهم يخبروك بالوسيلة المناسبة بالأجل الجديد، ماشي غير يغيروا القواعد بلا عليمك. وتاني ضمانة، وهذه هي الهدية الكبرى للمواطن وكتسمى مبدأ سكوت الإدارة بمثابة موافقة. تخيل معايا ان الاداره ما جاوباتكش دون هذوك 30 ولا 60 يوم اللي حدد لهم القانون. شنو كيوقع؟ ما كتمشيش للمحكمه ولا كترجع من الصفر، بالعكس السكوت ديالها كيتحول تلقائيا للموافقه على الطلب ديالك. هذا المبدا خطير وفعال، حيت كان شحال هذه الا سكتت الاداره كتكون المسكين هو المواطن اللي كيضيع عليه الوقت والفرصه. دابا ولات الاداره هي اللي كتخاف من الصمت ديالها، لانه كيولي عليها عقوبه اداريه وكيفرض عليها تخدم بفعاليه وتعاقب الملفات ديالها رقميا باش ما يتحسبش عليها السكوت موافقه. وهذا الشيء كامل باش تعرفوه بالتفصيل، راه كل مسطره وكل اجل محدد منشور في البوابه الوطنيه ادارتي.ma، وكتولي هذه البوابه هي القاموس ديالك اللي كتقارن به واش الاداره كتحترم القانون ولا لا. شوف اخويا، هادشي كامل اللي هضرنا عليه ديال الغاء الشواهد وتحديد الاجال زوين بزاف، ولكن باش ينجح بصح ويولي عايش معنا كل نهار وما ترجعش لينا البيروقراطيه القديمه تاني، راه الفيلم كامل في الرقمنه اللي هي ببساطه نحولوا علز الورقه وستيلو لسيستيم ديال بصح في البيسي. حيت القانون قال الادارات عندكم واحد 5 سنين ومن بعد غادي نساو عليا الورقه والقلم وكل شيء خاصو يولي اوتوماتيكي ومرقم. والرقمنه هنا ماشي هي غير تصور لي الوثيقه وتحطها في الموقع بحال شي ملف PDF، لا، راه خاصنا نبدلوا طريقه الخدمه من اصلها ونديروا شي حاجه سميتها الربط البيني. يعني خاص جميع قواعد البيانات الوطنيه كلها تهضر بيناتها بحال شي شبكه داخليه كبيره وما تخلي حتى شي معلومه معزوله. نتخيلوا انك مشيتي للمقاطعه او الجماعه، فبلا ما طلب منك الموظف شهاده الحياه او شهاده الزواج او حتى نسخه مطابقه للاصل، حيت هو غير كيكليكي في البورتال ديالو كيلقى كل شيء ديالك واجد ومحين. يعني كيجبد معلوماتك من سجل الحاله المدنيه مباشره بلا ما يعذبك. وهذا الشيء اللي خلى الادارات العموميه بحال وزاره الداخليه بدات كتقاد منصات واعره بحال رخص اللي كتعطيك التراخيص ديال المشاريع الكترونيا، او نظام الشكايه باش تبع الشكاوي ديالك بلا ما تمشي حتى لتماك وتبقى تسنى. ولكن المشكل الكبير مازال في بعض الجماعات الترابيه اللي هما المحور ديال هذا التغيير واللي كانوا كيخرجوا لنا معظم الشواهد الملغات، حيت كاينين موظفين مازال كيتخوفوا من البيسي
وموالفين النظام القديم، وهذيك المقاومة للتغيير هي اللي كتبطئ لينا الخدمة وكتخلي الممارسات البيروقراطية القديمة ترجع شوية بشوية. وهذا الشيء علاش قالوا خاصنا تكوينات بزاف للموظفين اللي كيتعاملوا مع المواطنين مباشرة باش يولفوا هذا النظام الجديد ويولي بالتبسيط الإداري واقع معيش، ماشي غير قانون محطوط في الكتوبة. وهذا الشيء كله باش نربحوا الوقت والجهد والفلوس ونتخلاو نهائيا على هذيك العقلية ديال جيب لنا الورقة اللي كتبت أنك إنسان.